يا جدك هذا ال zone يتنقص بالهبره. اي عزيز نخرجوا منها، خف شو يا جدك شوالا. ترى طينطه من نيتك طيحت فراشه. يا ودي وين على بالي باللي فراشه، صادفتني يا جدك. استغل واش راه جايك، شوف بعينك واش راه جايك. يا ودي تا غير سكت عليا، قاعد غير المقاقيه، ها راهم جاو. وانت من نيتك طيحتنا فرش شنو؟ يا ودي خوتي والله ما كان على بالي بلي تاعكم هادي، سمحوا لي. ما كاينش اسمع، درتها بسنيك حلها بيديك، طرد تقولها الثلج ما تخلوش يتنفس. الراسه تاعك يا عزيز خليتني لاهي معاهم وانت هرب. يا كراطينطه الله يعاون. وتضحكوا كاع، team ودي team. رانا سامحناك، بصح كيما طيحت لنا الفراشة لازم نطيحو شخص عندك تاني، السن بالسن. يا ودي بكل سرور، اروح اروح تبعوني، اركب في l'auto، اركب نديكم عند الشخص هذا. ودي كتلو شرشمو ضحكوا ليه ديروا له كلش، راكم سامحين دنيا واخره. oui عزيزوس راك هنا في الدار صاحبي، توحشتك. هذا الحب مشكوك في امره parce que انت jamais بغيتني ديال الدرجة. شوف يا صاحبي على بالي بلي العيد ميلاد.